السلام عليكم ورحمة الله. من جهة الحكومة المغربية كتقول لنا في مشروع قانون المالية ديال 2026 غدا نكبوا فلوس تاريخية في الصحة والتعليم، غادي تكون زيادات عمرها تشافت في الأجور ديال الموظفين، والأكثر من هادشي كامل إجراء تاريخي، غادي نحيدوا الضريبة على الدخل بصفة نهائية لجميع المتقاعدين. هادشي كله كيعني مصاريف بالمليارات كتخرج من الخزينة ديال الدولة. ولكن وفي نفس اللحظة في الجهة المقابلة نفس الحكومة كتقول خصنا نكونوا منضبطين وغادي نهبطوا العجز في الميزانية لواحد مستوى قياسي وغادي نتحكموا في الديون ديالنا، يعني نزيدوا المصاريف ونقصوا من السلف في نفس الوقت. هادشي بحال شي واحد قرر يبني قصر كبير وفي نفس النهار قرر يبدأ التقشف باش يجمع الفلوس. هاد المعادلة العجيبة هي بالضبط القصة ديال مشروع قانون المالية لسنة 2026. كنتكلموا على واحدة الرؤية طموحة بزاف، الهدف الكبير ديالها هو بناء الدولة الاجتماعية. ولكن واش هذا الطموح الكبير هو مغامرة محسوبة ومبنية على أساسات صحيحة؟ ولا مجرد قمار اقتصادي المخاطر ديالو كبيرة؟ في هذا التحليل المعمق ديال اليوم غدا نغوصوا في الأرقام، غدا نفكوكوا هذه الخطة ونشوفوا شنو فيها للمواطن العادي، وغدا نحاولوا نجاوبوا على السؤال ديال المليون: منين غادي تجي هذه الفلوس كلها؟ وقبل ما نبدو هذه الرحلة في الأرقام والسياسات، إذا كنتوا فعلا مهتمين بهذه المواضيع الاقتصادية اللي كتأثر على حياتنا اليومية، فكنطلبوا منكم تدعموا المجهود ديالنا بالاشتراك معنا في قناة إيكوما بودكاست، وتخلوا لنا واحد اللايك باش تشجعونا نجيبوا لكم ديما تحليلات من هذا النوع. يلا بينا نبدو. إذن السؤال المحوري، السؤال اللي غادي يبقى هو البوصلة ديالنا في هذا الشرح كامل، هو كيفاش ممكن نديروا هاد جوج حوايج اللي كيبانوا متناقضين تماما؟ كيفاش نقدر نزيد الانفاق الاجتماعي بشكل ضخم وندير استثمارات عملاقة في البنيات التحتية وفي نفس الوقت نهبط من نسبة العجز ديال الميزانية؟ هذه هي المعادلة الصعبة اللي الحكومة كتقول باللي لقات لها الحل. كيف ما قلت قبيلة، بحال شي واحد قرر يدير ريجيم قاسي باش ينقص الوزن، ولكن في نفس الوقت قرر يتعشى في المطاعم الفاخرة كل ليلة. ظاهريا كتبان مستحيلة، ولكن الحكومة كتقول أن وراء هذه الخطة كاين واحد المنطق اقتصادي مدروس وكاينين رهانات كبيرة بزاف على المستقبل. يلا بينا نفككوا هذه الخطة قطعة بقطعة ونشوفوا كيفاش مبنية. باش نفهموا أي خطة اقتصادية خاصنا نبداو بالأساسات، بالأرقام الكبيرة اللي كل شيء مبني عليها. كنتكلموا هنا على الفرضيات الماكرو اقتصادية. هاد الأرقام ماشي غير تفاصيل تقنية للمختصين، لا، هذه هي الأعمدة اللي هزة البناء كامل. وعلاش كنقول هاد الهضرة؟ حيت إلا كانت هاد التوقعات ديال الحكومة غلطة، واخا غير بشوية، كل دوك الوعود بالزيادة في الصالارات والاستثمارات الكبيرة كتولي في خطر حقيقي. أي خطأ في هاد التقديرات ممكن يخلي البلان كامل يطيح بحال شي قصر ديال الرملة حدا البحر. الحكومة هنا كتلعب واحد اللعبة ديال توازن دقيق بزاف، بحال شي بهلوان كيمشي على حبل رفيع فوق شي واد عميق. اوكي، شوفوا معايا مزيان هذا الطابلو. هنا فين كاينه القصة كلها. الحكومة كتوقع أن الاقتصاد الوطني غادي ينمو بنسبة 4.5%، وهذه نسبة نمو محترمة وطموحة. في نفس الوقت كتلتزم بواحد الهدف صارم، وهو أنها تهبط العجز ديال الميزانية من 3.8% اللي كان متوقع في 2025 لواحد المستوى ديال 3% فقط في 2026. هذا الهبوط ديال العجز راه كبير بزاف في ظرف عام واحد. أما بالنسبة للتضخم أو الغلاء، فالحكومة كتوقع أنه غادي يبقى تحت السيطرة في حدود 2%، وهذه نقطة مهمة باش القدرة الشرائية ديال الناس ما تضرش. هاد الأرقام ثلاثة هي الأعمدة اللي هزة هاد الميزانية كاملة، وأي واحد فيهم طرالي شي مشكل البناء كامل كيتهدد. خلينا نوقفوا عند هذا الرقم بوحده، 4.5%. هذا ماشي مجرد رقم، هذا هو الرهان الأكبر ديال الحكومة. هاد الشيء كيعني أن الدولة كتراهن على أن عجلة الاقتصاد غادي تدور مزيان، وغادي يكون إنتاج أكثر، استهلاك أكثر، وشركات كتخدم وكتستثمر. هاد النمو الاقتصادي هو داك المحرك اللي خاصو ينتج لنا الثروة الكافية باش نقدروا نمولوا الزيادات في الأجور والمشاريع الكبيرة اللي غادي نهضروا عليها من بعد. ولكن خاصنا نكونوا واقعيين، هذا الرقم مرتبط بزاف بعوامل ما كنتحكموش فيها 100%، بحال التساقطات ديال المطر والموسم الفلاحي، وأيضاً بالوضع الاقتصادي العالمي. إذن هو واحد الرهان متفائل، ولكن محفوف بالمخاطر. ودابا مباشرة من بعد داك التفاؤل الكبير ديال النمو كنجيو لهذا الرقم 3%. هذا هو رقم الانضباط المالي الصارم. هنا الحكومة كتقول واخا غادي نصرفوا بزاف على الجانب الاجتماعي، ولكن ما غاديش نبقاو غاديين بنفس الوتيرة ديال السلف باش نكملوا الشهر ديالنا كدولة. غادي نزيروا الصمتة في النفقات اللي ماشي ضرورية، وغادي نحاولوا نزيدوا المداخيل ديالنا بطرق جديدة ومبتكرة.
هاد الجمع بين الإنفاق الاجتماعي الواسع والانضباط المالي الصارم هو أكبر تحدي في هاد قانون المالية، وهو اللي كيخليه واحد الخطة فريدة من نوعها. مزيان، دابا هضرنا على الأرقام الكبيرة والإطار العام، ولكن السؤال اللي كيهم كل واحد فينا هو من الآخر شنو كاين في هادشي كامل للمواطن العادي؟ هاد الشكل الاجتماعي اللي موجده الحكومة شنو فيه بالضبط؟ هنا فين كندخلوا للقلب ديال مشروع بناء الدولة الاجتماعية. الحكومة قررت تستمر بشكل مكثف في الرأسمال البشري، يعني في المواطنين، في صحتهم، في تعليم ولادهم، وفي القدرة الشرائية ديال جيوبهم. كنت تكلموا هنا على واحد المبلغ اللي فعلا تاريخي، 140 بليون درهم، 140 مليار درهم. هذه هي الميزانية الإجمالية اللي تخصصت لقطاعي الصحة والتعليم مجموعين. هذا المبلغ راه ضخم جدا، وكيبين باللي هاد جوج قطاعات هما الأولوية المطلقة ديال الحكومة في هذه المرحلة. هاد الفلوس ماشي غير أرقام مكتوبة في الورق، هي وعود بمدارس أفضل، مستشفيات مجهزة أكثر، وأطر صحية وتعليمية أكثر وأحسن تكويناً. شوفوا معايا هذا الرسم المبياني باش تفهموا حجم التغيير. كيوضح القفزة النوعية في الميزانية ديال وزارة الصحة بوحدها. انتقلنا من حوالي 32.6 مليار درهم في 2025 ل 42.4 مليار درهم في 2026. هذه زيادة ديال أكثر من 30% في السنة واحدة. هذه قفزة تاريخية، وهذا الشيء هو استجابة مباشرة للمطالب ديال المواطنين بتحسين الخدمات الصحية، وخصوصا من بعد الأزمة ديال كورونا اللي بينات الأهمية الحيوية ديال وجود قطاع صحي قوي. هاد الفلوس غادي تمشي لتأهيل المستشفيات، بناء مراكز صحية جديدة في القرب، ورقمنة القطاع الصحي باش يتسهل الولوج للعلاج. ولكن الدولة الاجتماعية ماشي غير صحة وتعليم، هي أيضاً تحسين مباشر في الدخل ديال الأسر. هادشي علاش كنتيجة لجولات الحوار الاجتماعي مع النقابات، الحكومة التزمت بزيادات غير مسبوقة في الأجور ديال الموظفين في القطاع العام، وأيضاً تحسينات مهمة في المعاشات ديال التقاعد. هذا الإجراءات عندها تأثير مباشر وفوري على جيب الملايين ديال الأسر المغربية. وهاد الالتزامات طبعا عندها واحد التكلفة مالية، كنتكلموا على غلاف مالي إجمالي كيوصل ل 49 بليون درهم غادي تصرف على مدى 3 سنوات. هاد المبلغ كيبين أن هاد الزيادات ماشي مجرد إجراء ظرفي، بل هو التزام هيكلي ومبرمج في الميزانية ديال الدولة على المدى المتوسط. ولكن في نفس الوقت هاد 49 مليار درهم كتبت عبء مالي إضافي كبير وثابت على خزينة الدولة لسنوات جاية، وخاص توفر ليه الموارد بشكل دائم. وهنا كنوصلوا لواحد من أهم الإجراءات الاجتماعية في هذا المشروع، واللي كيفرح واحد الفئة كبيرة من المجتمع اللي تستاهل كل الخير. ابتداء من فاتح يناير 2026 جميع المعاشات والإيرادات العمرية ديال المتقاعدين غادي تولي معفاة بشكل كامل من الضريبة على الدخل. هذا إجراء تاريخي كيهدف أنه يخفف العبء على المتقاعدين للقدرة الشرائية ديالهم تضررات بزاف مع الغلاء، وهو بمثابة اعتراف بالجميل لهذه الفئة اللي خدمت البلاد لسنوات طويلة. باش نعطيو وجه إنساني لهذا القرار وما يبقاش مجرد كلام، كنتكلموا على 744,164 متقاعد بالضبط اللي غادي يستافدوا من هذا الإعفاء الكلي. هذا العدد كيمثل حوالي 86% من مجموع المتقاعدين المسجلين في الصندوق المغربي للتقاعد. هذا الإجراء اللي التكلفة ديالو على خزينة الدولة كتقدر ب 1.2 بليون درهم سنوياً، هو تطبيق مباشر لمبدأ العدالة الاجتماعية اللي كتهضر عليه الحكومة. دابا من بعد ما شفنا هذا الكرم الاجتماعي الكبير، خصنا نطرحوا السؤال المنطقي: كيفاش الدولة غادي تقدر تستمر في هذا الشيء على المدى الطويل؟ منين غادي تجي الفلوس اللي غادي تمول هذا الشيء لسنوات وسنوات؟ الجواب كاين في المحرك الاقتصادي. المشروع كيركز على استثمارات عمومية ضخمة جدا، ماشي غير باش تدور العجلة الاقتصادية اليوم، ولكن باش تبني البنية التحتية ديال المغرب المستقبل، وتخلق الثروة اللي غادي تمول لنا هاد الدولة الاجتماعية غدا وبعد غد. وهنا كنوصلوا للعمود الفقري ديال هذا المشروع كامل، 380 بليون درهم. هذا هو المبلغ الإجمالي اللي رصدته الحكومة للاستثمار العمومي. هذا المبلغ كيتعتبر أكبر دعامة في هذا المشروع كامل، وهو اللي معول عليه باش يخلق فرص الشغل ويحرك الاقتصاد ويجيب استثمارات خاصة. هاد الفلوس غادي تمشي لمشاريع استراتيجية كبيرة غادي تغير وجه الاقتصاد المغربي وتزيد من التنافسية ديالو على المستوى العالمي. وهاد الفلوس فين غادي تمشي بالضبط؟ كنتكلموا على مشاريع محددة وواضحة عندها أثر كبير.
مثلا تسريع إنجاز مشروع تمديد خط القطار فائق السرعة TGV اللي غادي يربط مدن جديدة ويقرب المسافات، تطوير الميناء الضخم ديال الناظور غرب المتوسط اللي غادي يكون بوابة جديدة ديال المغرب على أوروبا والعالم، تفعيل عرض المغرب في المجال ديال الهيدروجين الأخضر اللي هو طاقة المستقبل والرهان العالمي الجديد اللي المغرب باغي يكون رائد فيه، وأيضا بناء البنية التحتية الوطنية للغاز الطبيعي باش نأمنوا السيادة الطاقية ديال بلادنا. هاد المشاريع كلها كتهدف لتعزيز التنافسية ديال الاقتصاد الوطني وجلب استثمارات أجنبية. أوكي، لحد الآن كل شيء كيبان مزيان، مصاريف اجتماعية كبيرة، استثمارات ضخمة. ولكن السؤال ديال المليون، السؤال اللي كي تطرح راسه بإلحاح واللي أكيد كل شيء كيفكر فيه هو: منين غادي تجي هذه الفلوس كلها؟ كيفاش غادي نخلصوا هالفاتورة التاريخية بلا ما نغرقوا البلاد في الديون؟ هنا كندخلوا للجانب ديال الإصلاحات الضريبية والمالية اللي هي ضرورية باش نجمع المداخيل الكافية. واحد من الإصلاحات المهمة والذكية كيتعلق بالضريبة على الكيران. شحال من واحد كيكري وما كيخلصش الضريبة على داك المدخول. دابا الحكومة جابت حل بسيط وفعال، بلاص ما يبقى مول الدار هو اللي خاصو يمشي يصرح، دابا الضريبة غادي تقتطع من المنبع. يعني الشركة أو الإدارة اللي كتخلص الكرا هي اللي غادي تحيد واحد النسبة ديال 5% وتعطيها مباشرة للدولة. هاد الإجراء كيسهل بزاف على الدولة تجمع الفلوس ديالها وكيعزز الشفافية، والأهم أنه كيحارب التهرب الضريبي في واحد القطاع حيوي. إجراء آخر مهم بزاف كيمشي في الاتجاه ديال العدالة الجبائية، وهو ما يسمى بالمساهمة التضامنية. الفكرة بسيطة ومنطقية جدا. الشركات اللي كتربح بزاف خاصة تساهم بشكل أكبر في تمويل البرامج الاجتماعية ديال بلادها. هادشي ماشي ضريبة جديدة بالمعنى الحرفي، ولكنها مساهمة كتطلب من الشركات الكبرى أنها تكون مواطنة وتشارك في المجهود الوطني، خصوصاً في الأوقات اللي كيحتاج فيها المجتمع لهذا التضامن باش حتى واحد ما يبقى اللور. وشحال هي هاد المساهمة؟ القانون كينص على تطبيق واحد المعدل ضريبي كيوصل ل 35% على الشركات اللي الأرباح الصافية ديالها كتفوق 100 مليون درهم. هذا الإجراء ما كيستهدفش قطاع معين، بل كيطبق على جميع الشركات سواء كانت صناعية، بنكية أو خدماتية اللي كتحقق أرباح عالية جدا. الهدف هو إعادة توزيع جزء بسيط من الثروة الكبيرة لتمويل التضامن الاجتماعي. واخا هاد الخطة كتبان متكاملة وطموحة على الورق، ولكن الطريق ما غاديش تكون مفروشة بالورود. كاينين تحديات ومخاطر حقيقية اللي ممكن تخلي هاد الرؤية كاملة صعبة التحقيق. من المهم نكونوا واقعيين ونشوفوا حتى الجانب الآخر من الصورة، الجانب المظلم اللي ممكن يهدد هاد الحلم كامل. كيف ما كيقولوا الشيطان يكمن في التفاصيل. شنو هي هاد المخاطر؟ أولاً الارتباط الكبير ديال الاقتصاد ديالنا بالموسم الفلاحي. داك النمو ديال 4.5% اللي هضرنا عليه مرهون بواحد الموسم فلاحي جيد، وإلا كان الجفاف كل شيء كيتقلب. ثانياً الوضع الاقتصادي العالمي. أي تباطؤ في الاقتصاد الأوروبي مثلاً اللي هو الشريك التجاري الرئيسي ديالنا غادي يأثر علينا مباشرة. كنتكلموا على تراجع الصادرات، نقص في الاستثمارات الأجنبية، وحتى تراجع في السياحة. ثالثاً وهو الأهم الحكمة وحسن التنفيذ. ممكن تكون عندك أحسن خطة في العالم، ولكن إلا كان التنفيذ عيان والفلوس ما مشات في بلاصتها فهي غادي تضيع في الفوضى والفساد. وأخيراً تحدي تدبير الدين العمومي اللي خاصو يبقى في مسار تنازلي، وإلا غادي نوليو كنخدموا غير باش نخلصوا الفوائد ديال الديون. ومن بين التحديات كاين حتى ردود الفعل ديال الشركاء الاجتماعيين. بعض النقابات مثلا عبرت على القلق ديالها من اللي سماتو غياب إشراك حقيقي في المراحل النهائية ديال صياغة المشروع. كيشوفوا أن هذا الشيء كيضرب في المصداقية ديال مؤسسة الحوار الاجتماعي، وكتقول أن القرارات الكبرى مازال كتاخذ بشكل أحادي. هذه النقطة كتبين أن التوافق الاجتماعي ماشي دايما سهل التحقيق وقد تكون نوايا حسنة. وحتى على المستوى السياسي المشروع ما دارش بلا انتقادات. المعارضة البرلمانية هددت أنها غادي تطعن في المشروع قدام المحكمة الدستورية، خصوصاً بسبب بعض الإجراءات اللي كتشوفها كتخالف الدستور. هادشي كيبين أن الطريق ديال المصادقة على قانون المالية ماشي دايماً طريق سهل، وكيكون فيه نقاش سياسي وقانوني كبير ومعقد، واللي ممكن يعطل التنفيذ ديال بعض الإجراءات المهمة. إذن فاش كنشوفوا هاد الصورة كاملة بالأضواء ديالها والظلال ديالها كنرجعوا للسؤال الأول. في الآخر السؤال اللي كيبقى مطروح هو: واش حنا أمام لحظة تأسيس حقيقية المغرب الغد، مغرب ديال التضامن والازدهار،
وهذه مغامرة محسوبة ومدروسة. ونحن فقط أمام حلم جميل على ورق، مهدد بأول عاصفة اقتصادية أو موجة جفاف، وهو مجرد قمار هش. المستقبل القريب هو اللي غادي يجاوب على هذا السؤال، ولكن الأكيد هو أن الطموح كبير والرهانات أكبر. شنو رأي ديالكم في الموضوع؟ واش متفائلين بهذه الخطة؟ كتبوا لنا الآراء ديالكم في التعاليق وبارطاجيو هذا التحليل باش تعم الفائدة والنقاش. شكرا على المتابعة ديالكم، ونتلاقاو في موضوع جديد هنا في قناة إيكوما بودكاست.